اللي بيتقال ده؟ بنتي خرجت ازاي من المدرسة وبتعيط؟ بنتي طلعت ازاي العمارة ولو في قلب شنطتها قلبتهم؟ اوصفوا لي انتوا يا مصريين، قولوا لي في كل اللغز ده حق بنتي مش هيروح والله يرتاح. وحياة غلاوتك عندي حقك ما يروح والله، حقك ما يروح والله، حقك ما يروح. يا رب، وكل اللي شايفنا يدعي لها ان ربنا يشفيها، يدعي لها ربنا يشفيها. ده اللي عايزينه بس. مش عايز منكم حاجه غير ولا ربنا يشفيها. مش عايز منكم اي حاجه ولا ربنا يشفيها، بس بالشفاء. مش عايزين اي حاجه من حد، احنا عايزين ربنا والله غلبانه العلا بالشفاء، العلا ربنا يشفيه. قولها بس يا رب يا رب. مش عايز منكم حاجه، قولوا له لو بس من ربنا كده، ارفعوا عينكم ربنا كده اهو، وانا بنتكم ودعوا لي، يا انا بنتكم ودعوا لي بس. يا وجع ابوك، يا وجع قلبي عليك. حق بنتي مش هسيبه يا عبد الفتاح يا سيس. ايوه احنا عمتها والله حق بنتي ما هسيبه. ايوه جالنا الخبر واحنا في البيت ان ارتال مرميه من الدور الخامس في الارض، جينا هنا نشوف، فالكل جرى وراح، اللي راح عند المدرسه هناك واللي راح هنا، فاحنا بنسال مامتها هي راحت فين، قالت ان هي خرجت الساعه 9:30 راحت الدرس وبعد كده راحت المدرسه. بعد ما راحت المدرسه قعدت 10 دقايق بالظبط وخرجت من باب المدرسه تاني، فاصحابها شايفينها وهي خارجه بتعيط اللي هي ارتال، قالت راح اجيب حاجه وجايه. مش بتحموني؟ ما رجعتش. وبتحموا الاطفال؟ ما رجعتش. هاتوا حق بنتي. ما رجعتش بقى، حرام. يا دوبك حوالي ما فيش دقيقه جايباها وهي داخله. هي دخلت المدرسه، كاميرات جايباها برضه ان هي داخله هي صاحبتها المدرسه، ونكروا في المدرسه اللي هي ما جاتش اللي هي ما دخلتش المدرسه عشان هي عندها امتحان مدرسه فتره مسائيه الساعه 12 فهي خرجت من المدرسه. انتوا انكرتوا ان بنتي دخلت المدرسه، انا بنتي ارتال دخلت المدرسه وفي كاميرات جايباها وهي داخله عند المدرسه. خرجت ازاي من المدرسه؟ بتبكي جرت عند العمارة.